الخوت تراهم فيه عدو، كلها يختير إلا وحده، مالك لاتاي في السوق تاي، يحسد خوه بوه ولده، واختو ما تحضر له فراي، وراس من الفقد تعدو، والغدرة من الأهل والعداي. ناس العود وخوة، هذا عندي من الباب راي، لا يدعي حد القوة، فتاي وهذا سوق تاي. ناس العود وخوة، هذا عندي من الباب راي، لا يدعي حد القوة، فتاي وهذا سوق تاي، سوق تاي، سوق تاي، سوق تاي. الشر اللي منه معروف، أهله بين الغدرة والخوف، وشي ما هو معروف وتوف، هذا رينا في كل الحاي، واللي بيه الطمع ملوف، يعقب ما يحصل له شاي، والخير للحكمة معطوف، لا هي كيف الشر بداي. ناس العود وخوة، هذا عندي من الباب راي، لا يدعي حد القوة، فتاي وهذا سوق تاي. ناس العود وخوة، هذا عندي من الباب راي، لا يدعي حد القوة، فتاي وهذا سوق تاي، سوق تاي، سوق تاي، سوق تاي، سوق تاي. اتصنتي لي، شفتي ذا الكلام اللي قلتي لي يبقى بيني انا وانتي، منين نسمعه عند حد يا ويلك، سمعتي؟ نعرف خبر ديال المرة شنو هي. عندي لك شي من الوثائق رسلهم لك ابراهيم مع المحامي، ياك توقعهم؟ ايه ما عندك مشكل يا لهبي. انا متاكدة اني طرحت دفتر الشيكات هون. يا غرحاني، سابق لا سنيتهم قراهم بعد هي الاولى. لا لا لا، الثقة حاصله. يا غصنت لي، انت تلعب بالنار، خايف ترجع الطريق. يا غرموش، ذاك هو اللي عنها ترد علينا كيفاش قدرت تدخل السوق تاعي وتسير شركة كيف شركة الدعم. شنو؟ ماناش عدلت. عبد الله وعلي. عبد الله خويا يطرح ايدو في ايد الجيد ضد شركة بوه وخوته. اي الى اعتصام علي انا بعد خير في كل ذا قلت لك. ذا كامل قلتي زين، يا غير انا ما هو في بالي. انا الحمد لله بأهلي وبشغلتي وبقرايتي، معتيني الحاجة، وذا الجاي به الحاج انا قاع ما هو في بالي ولا هو حاج لي. واسمح لي ذا الوقت. أنا تأكدت عن جيد وولده هما سبة المشاكل اللي خلقت لشركتنا وتجرة أتاي كاملة. عيبوني في كل بلد وما خلاو شي ما قالوه عني. هذا ما يصح يا الناس. بسم الله عليك يا بنتي، يا ربي ودعتها لك. هذا بنتي قطعا عنه لا سوء تفاهم. ما الجيد خويا انا والنبي يحفظه ان شاء الله من شي شين ويطول عمره. ما قط يوم عدل الحد الخاسر، حتى قاع لا قراض له شيطانه وعاد لا يعدل الخاسر الحد. قطعا عنه ولا يعدلك انت يا بنتي، سمعتي ذاك؟ ما تنشاف عليك، لبيه خوك ويعطيك تحامي عنه، خوك المفتي عرفتيه. بنتي الامر في يدك. يا غير الصيام يا بنتي، دي المشاكل اللي عدل الجيد وولده هي شنو هي؟ تكلمي ردي علي طول عمرك. بويا لا عاد يجد عليك كلامي، راني عندي دليل. أنه هو اللي معدل المشاكل للشركة. أنا بنتي ما قد كذبتك، وأنا عاد عندي فيك الثقة التامة، واللي شفتيه يصلح عديه يا بنتي وأنا معاك فيه. سمعتي؟ الله يخليك لي يا بويا. آمين يا بنتي. يلا يلا يلا. راعي غادي نبركوا السلعة. العجلة، العجلة. شوف، حزري حسك لا يسمعوك، تكايسي. ذا الكلام كنت تقول قاع في روحك. هو شنو نعدلوا ذاك؟ شنو نعدلوا اللي عدلناه فضاحة، تكلمنا فضاحة، سكتنا فضاحتين. لا يتموا يقولوا ولد سيد أحمد سريريك. أنا لين نمشي، غدا تالبني السوق وتالبتني الانتخابات. غير انت خلي عينك عليهم، لين تعرف دي السلعة منين كايسة. تهنيتي انت، كون طرس على همك. يلا بالعجلة، بالعجلة. يلا. احنا اليوم لحقنا مرحلة عاد لابد لنا نعودوا أيد وحدة، ياك يرجع للسوق استقراره ونظامه. ذاك علاه ندوروا نعدلوا انتخابات، واليوم اجتمعنا ياك نختاروا مرشح مناسب ياك يعود في منصب الأمين. شكرا. شكرا. يا منى، أنا نسولك اللي عن الترشيح، شروطه شنو؟ بيلي زين عندنا احنا كاملين. رقاش متقدم لذا المنصب، قال تعود رافد هم ذا السوق. ولا يعني كان بوتيكو كبير ولا صغير. اللي أساسي هو إنسان يعود نزيه وموثوق، يقد يحل مشاكل ذا السوق كاملة. وعليها مترشح، ما تعود مترشحة، حكما أن المرأة فاعلة في جميع المجالات، واعتلت مناصب عن جدارة واستحقاق، وثبتت وجودها منافسة الراجل بها اللي أكثر رفود هم من الراجل. وأنا نشوف منى في ذا المنصب وداعمها. لكن انت يا إبراهيم سمعتني، التجار قالوا عنهم يدوروا التجربة، يدوروا الخبرة، سمعتني؟ ما يهمنا اللي كيف النجاة، ما إلا خاطر على السوق. أمالها ما يقد المسؤولية والله. منى الطفلة تافق راشد وما ينخاف عليها، وراه لك أي شخص هون يقد يترشح. أنا اللي لاهي نقولكم على الانتخابات لاهي تعود تاريخية، والسوق لاهي يرجع له استقراره، بغى اللي بغى وكره اللي كره. البيه مرشحنا شخص ما هو عادي. فعلا ما هو عادي. وذا اللي ما هو عادي من هو يا منى؟ حمادي؟ ما همك ترشح، ها؟ لمن خليت البادية ولمن خليت الفصة؟ خليتها للطيور. اسمع يا حمادي، ارجع لباديتك، قابل فصتك، ما السوق راهو كبر عليك ولات لي تقدو. اسمع مني. السلام عليكم بعد يا. وعليكم السلام والرحمة. أنا اللي جايبني اليوم ما هو السوق، وما السوق بلا غاية فيه، يا غير جايبني اليوم إلا الانتخابات، ندور نعرف أخبارها شنهي. وتقول الناس سول صاحبك اللي زاد عليه، أمال الفيه اللي فيه، وانت نعرف عن زاد عليك ياسر من شي، أشياء من ذاك اللي كان فيك. إلا بعت انت يا حمادي. سيدي أحمد، انت أخبارك من السوق؟ ياك ما همك ترشح؟ كنتم متوقعين عني ما لاهي نحضر هذا النهار. قايلين على أني لاهي نتم لا بعيد عن السوق. شفت ذا الكرسي اللي تراعوا فيه؟ ما لاهي يمنعني من المجي للسوق، ولا هو لاهي يمنعني من الحضور والمساندة لهذه الحملة الانتخابية اللي عدلت منتي منا مع مجموعة من تجار السوق الأوفياء، ياك ترجع للسوق ثقته ومكانته المعروف بها. أنا اليوم جيت نعبر عن رأيي ونصوت عن ذاك الإنسان اللي يستحق الثقة والمساندة، وهذا من واجبكم كاملين يا تجار السوق. واعرفوا عن أصواتكم أمانة ما هي لعبة. سمعتوا؟ وذاك اللي بغانا مرحبا، واللي ما بغانا مرحبا. هذا هو كلام أهل العقول. منا منتي كملي. أنا درك لاهي نقولكم الشخص اللي احنا باغيينه ومقترحينه، وأنا بعد شخصيا داعمته، ونتمنى عنكم حتى انتم تدعموه. الشيخ تقدم. وأنا لاهي نقول عن حد لاهي يختار حد، يختار حد مسؤول ويعود على المستوى، تعود عنده سياسة حكيمة وصادقة. ومن هون راني أنا وخالدة بعد هذه داعمين الشيخ. حمادي، انت منهو؟ وخالدة منهي؟ والمسؤولية يا أخي، احنا مانا مسؤولين ولا شنو؟ اسمع يا حمادي، مشي قابل باديتك، قابل فصتك أشبه لك، قابل الطيور. مال السوق خليه للجيد. البادية ذيك نختارها عن شوفة شفيقك هذا. ايوا اسمع، اسمعوا كاملين، الجيد حتى هو مترشح. من بيننا الصندوق. ايوا شو ما سي سعد مع القراية منتي؟ ما عينك فيه، القراية ترى هامته. ماله ضرو؟ اللي راه متبارك مع PC، ذا اللي يعدل فيه هو شنو؟ الله أعلم. إيه، يقد يعود يا منتي لاهي يقرا فيه. الشكم هي اللي عاد القراية الشكم. هذا الجيل الله يعطينا خير وسلامته، القراية ما هي هامته ولا تلقى غاديروا فيها. كون الله يهديهم. آمين يا مولانا، الله يهدينا ويهديهم إن شاء الله، ويهدي ولادنا وولاد المسلمين أجمعين. آمين يا مولانا. الطفيلات عندي على حسهم جاو هماتي والحاج. ها الطفيلات. بسم الله. الحمد لله. حمد مولانا تخطى نهار زين، الله يدومها نعمة علينا. آمين يا مولانا. راعي الحاج. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. يا مرحبا وسهلا. انتم الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. يا وش حالكم؟ الحمد لله. حامدين مولانا، نهار زين فافها تبارك الله. تبارك الله. انتم تبانوا جايين مستبشرين. الأخبار شنو؟ فرحونا معاكم. أنا بعد فرحانة من شي حق. البيا أبويا جاني للسوق ووقف معايا قدام الناس. أنا الظاهر لي عن السوق نزاد بشخصين، بويا يخليه لي وأختي منى. الله يحفظكم. أنا اليوم شفت الناس في السوق كيف شي ما جد عليها أنا رجعت للسوق، وأنا رجعت للسوق وبمناتي حامد مولانا. الحمد لله، الله يخليهم لك ويخليك لهم إن شاء الله، يحفظنا ويحفظك ويخليك لذا العيال. آمين يا مولانا. أباه، انت اليوم تبان فرحان، ما الله قاع على فرحتك زادت من قست السوق معاك مناتك. راجين من عند الله، الله يخليهم لك ويخليك لنا، وانت ولا عالمين بك. آمين يا مولانا، آمين. أنا رجعت للسوق ورجعت لمناتي ومتمتن بهم، والسوق ما لا يفصلني معاه شي، ما هو الموت. الله يطول عمرك وما هو فالك، ما حدني في الحياة أنا يديك وكرعيك وعينيك، وما لا يفصلك شي عن السوق نهائيا وأبدا. الله يمد في عمرك ويصلح لك بركة مولانا. يا غير يا الحاج طول عمرك إن شاء الله ويخليك لذا العيال. السوق ومشاكله خليه عنك، وانتبه لصحتك وخلي عنك شيفوت، بها اللي صحتك مهم عندنا نحن كاملين. واستراح يا بويا وخلي عنك ذم الهم وخلي عنك ذم الدفع. سمع ذاك ولا ما سمعته، وديها في دينك وديها في صلاتك، واقبض مصحفك واقبض تسبيحك وخلي عنك ذا كامل. به اللي تبارك الله بسم الله ما شاء الله عبد الله تبارك الله عليه، أمور الشغلة كاملة حامد المولانا عارفها، باللي ما شاء الله يا مولانا مال الأربعة فيها، ويعرفها ويعرف كل صغيرة وكبيرة فيها. دير الفيديو ذا كامل وانت برا من ذاك، دور اللي يعدلوا على زين حيلة بإذن الله. اش قلت في ذاك؟ الحاجة، أنا حامد مولانا ما زلت بصحتي. الحمد لله. وشغلتي قاعد نعدلها كيف كنت. احنا رانا لا ندورك تستراح يا الحاج، ولا حد وراي، وطن بعد خير بك لا تسمع تعدل وملي. منتي عيشتو، طول عمرك منتي، قومي عدلي لنا كاس من اتاي. هي حالا با، نطلع المغرج ونجيك. هو ذاك اللي فيه الخير. راجينا من عند مولانا ان شاء الله. اوف. انت مالك؟ يا خيتي هذا الهم ما يوفى. الهم ما له يوفى، اللي يعدلوا اليوم لا يعدلوه غدا. الهم لا همي انا. هماش؟ انتم مانكم عارفات اش طرا في السوق. اكثرهم تضايقوا. خرجت الانتخابات واللي عنده علاقة بالسوق كامل حضر. من جا؟ يا كان حمادي وعياله حضروا. جا الشيخ، امال ولا مترشح يعود الامين في السوق. وباش من حالة رجع هذا الشيخ؟ تكلمت معاه منا. به اللي السوق مقلوب سفاه على علاه، والحريقة قادية فيه، شي مع الجيد وشي مع الشيخ. هو السوق قامت فيه الحريقة؟ هيه، النويجمة مع من؟ النويجمة مع الشيخ، مع سيد أحمد وحمادي وعياله والتجار كامل. يا غير المشكل قاع الا في عبد الله. امالو؟ عبد الله واقف مع الجيد ضد بوه واخواته. الصدقة قول عنك ما قلتها لي ولا رديتها علي. ذريك عبد الله واقف مع الجيد؟ ذاك راهو ما هو عارف شي لا يعدل، كون خليه يا غير في التالي لا يجيبها لا في راسه. اوحلي لا في ذا الهم اللي عندك، ما هو فالو، ما لنا على فالك. المهم أنا النويجمة واقفة ضد الجيد، الله يفكها لي، ما خافت وعدت ذاك اللي يعدل. أنا بيا قاع إلا سيدي أحمد، اش لي يقول في ذا كامل؟ قبيل بعد بانوا يضحكوا. لا هي تزيان عنده اللي به الشيخ لا يعدل القيمة للسوق. القيمة للسوق؟ ها؟ السوق فاصل في الضبطة، والجيد يقعد فقره ويسكن حاله. يا ويلي. ذا شنو معناه؟ شنو معناه يا خويا؟ خوتي اللي حان. دي الشركة تعاملنا معاها سنين، يوقعنا معاها هذا درك. وش واقع؟ السلعة ما خشوش. هذا كامل اللي عدلت معاه النهار الأول أو ما هو هو. هذا ما هو هو، هذا ما هو أول عدلت معاه النهار الأول. السلعة كاملة، كاملة ما خشوش. السلام عليكم. حل، حل، حل. تمام مالكم؟ ياك لاباس؟ ها مالهم؟ الكليان من الصبح طالس العياط. علاه؟ هذا الراجل بايع لنا السلعة مغشوشة. راهم جبروا السلعة مغشوشة. السلعة مغشوشة؟ حق بعد. حق بعد. وأنا راني مداري قلت لعمر عند الشيء لا يجيب لنا لا المشاكل. بس عني. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا استنتوا لي، نعرف عنكم تصدقوا. حق بعد. تصدقوا على حقكم. الله. وهذا راهو من حقكم. الله. يا غير مالي لا استنتوا لي. تفضل. أي ضرر مسكم أنا اللي نعوضكم. الله يجزيك. وانتم راكم تعرفوا عن أهم شيء عندي أنا مصداقية الشركة ومصداقية غلانا. الله يجزيك. راني مولي لا هي ولا اللي عدل ذا الشيء في الشركة، ولا هي نجبره، ولا هي يحاسب، وما لا هي يشتغل معنا هون. ها وين ندورو، ها وين ندورو، ها وين ندورو. طول لي عماركم. لا سمحوا لنا، لا سمحوا لنا، رانا نتلفنوا لكم ان شاء الله. لا كان ان شاء الله نعوضوا. لا تلقاو علينا، لا تلقاو علينا. تهنيتوا، تهنيتوا، تهنيتوا. اسمحوا لنا، لا سمحوا لنا، طول عماركم. اسمحوا لنا. السلعة مغشوشة. الو، انت منينك؟ علاه مانك هون؟ انا الشركة مقلوبة في راسي وانت مانك هون. ايه، انت مالك ياك لاباس؟ اللي بيك هو شنو؟ لاباس لاباس، الا الناس راهي تزقي برا، قالت عن السلعة اللي قبضت ما هي اصلية. انا ندور نعرف ده شنو معناه. قلانة، الله يهديك، سلعتنا راهي لا هي سلعتنا، تعرف الناس. حق عندك، الناس راهي تزقي، قالت عن السلعة اللي قبضت ما هي أصلية وراهي مزورة، وانت تعرف عني أنا ما قط قبضت سلعة ما هي d'origine لدي الشركة. أنا ندور نعرف ده شنو. يا قلانة يا قلانة، الله يهدينا ويهديك إن شاء الله. أنا واقف على الخدامين اللي ينطرحوا السلعة في بلادها، والسلعة لا سلعتنا تعرف فينا الناس، نحن شنو يتغير فينا كاع مثلا؟ وفيني من ذا الكلام؟ دقيقة نجبرك واقف قدامي، اسمع دقيقة. قلت لك راني جاي. ايه ان شاء الله. تهنى يا تتهنى ان شاء الله. وصافي. يلا. تهنى ان شاء الله احنا رايحين. اوكي. يلا. صافي. يلا ما فهمتش. الو، انت منين؟ يلا رايح عليك قدام، يلا. مرحبا. السلام عليكم. سلام، لاباس؟ حالك؟ ياك بخير؟ بخير. ما شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. السنة ذا اللي نقول له، السلعة اللي عندك ما تريت نبغي نشوفها في الدشرة. اسمع ذا غلب ده يتخلق لنا مشكل. أبرا الليلة تلحق هذا إن شاء الله. إن شاء الله الرحمن الرحيم. قول لي، ذاك البيت من السلعة أعطيني فاتورته. راهي بعد الحاصل منها. لين يوجد الباقي منها لين نتصل بك. كده. بسم الله. طارق، لا عندك من الفضة. الله. حق عنده. انت ما شاء الله في السوق وعارف اخباره كاملة. هاي السلعة واعر عليها تنباع هون في الدشره. شنو تقول لي؟ انا بلا غاية فيه. انا اللي يهمني فضتي كاملة. اسمع ذاك ونبدا. ان شاء الله ربنا. يلا، مو انت في مولانا. مرحبا وسهلا والله. يلا. ايه نعرف عني بطيت عنك. لا اسمح لي، نهارين بإذن الله لا يعود الشيك عندك. ايه المبلغ كامل إن شاء الله بإذن الرحمن. مرحبا وسهلا، مرحبتي، مرحبا. هيك. أنا منين طرحت الشيك؟ دفتر الشيكات منين وغد؟ يماك يا غلانة ما لحقك. وقال دفتر الشيكات مولي. احنا درك في الاستحقاقات الخاصة بأمين السوق. عندنا مرشحين، اللي هو الحاج جيد الممثل في الورقة الخضراء، وعندنا الشيخ الممثل في الورقة الحمراء. كل واحد منا ليه يحكم ورقة حمراء وورقة خضراء، ولا يديرها في الظرف، ويعدل ورقة واحدة ذاك المرشح اللي دوره هو والزيان عنده، يعدله في الظرف ومن فم يزرق في الصندوق. واضح؟ واضح. توكلوا على مولانا. درك جا وقت الزرق، تفضل. ايش يزرق؟ درك جا وقت الفرز. بسم الله. الشيخ. الحاج جيد. الشيخ. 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 الحاج جيد. الحاج جيد. الشيخ. الشيخ. وبهذا قد عين أمين السوق اللي هو الشيخ. صفقت ويا ربعة المنافقين. وانتي انا اللي رديتك رقاش، عمرت لك البوتيك وعدتي بكلمتك في ذا السوق تنافقيني وتقولي لي عنك لا تصوتي عليا، وأهل الأصوات راهم معايا. والله والله يا ذني نقفل ذاك البوتيك ونعاقبك معنا كامل. من بداية ذي الانتخابات وهي فيها التلاعب، وذا التلاعب سبتو انت يا الجيد وولدك وعبد الله معاكم، وقال عنا لين نزرقوا عليك. راعي نظرك خدعناك، مشينا معاك إلا على قد عقلك. أما ذا السوق يستاهل إلا الشيخ هو اللي يعود أمينه. نتوما حسابي معاكم هو التالي.